شوفوا الربطات حقت توتو، تشوفون؟ وين توتو؟ هذه هي جنبي، تقول بابا فك الربطات. خلاص يا توتو، ما عاد اخلي ماما تركب لك ربطات، ايش رايك؟ خلاص؟ خلاص اتفقنا، توتو ما عاد تلبس ربطات، زين؟ توتو وشو هذا؟ افتحها. يلا افتحيها لولو. شوف ايش جايبه توتو، هذا ميك اب لول، لازم نحطه على وجهك. شوفوا كيف حلوة صح؟ Wow والله ما شاء الله مرة حلو. حلق. مو حلق، هذا ميك اب. شوفوا استشوار على طول حطته على راسها. ولا يحتاج استشوار. ها ها مروحة صح؟ يلا حطي على راس توتو. ايوه السلام عليك يا توتو. يلا فكي انت هذه الاغراض وركبيها، خليني اساعدك. يلا 1 2 3. اوبا توتو ساعديني، توتو ساعديني يا حبيبتي. يلا اوبا يلا، والله ما شاء الله وش هالكيس هذا. يلا يلا امسكوا انتم وانا اسحب. سحبتهن. Wow وايد حسبه لعبه كذا. لا يا توتو مو كذا. اوه wow شوفي لولو لازم نسوي لها ميك اب سريع هذه. يا فكيه، اعطيني انا فكه، اعطيني انا فكه. يلا امسكي توتو فكه انا وياك. يلا قوة. والله يا توتو انت ضعيفة. توتو يلا قوة. شلتها. النوس هذه اللي طلعت فيه بس هاجم الاستشوار حقهن. تعالي حبيبي. ها ها حبيبتي وين الاستشوار؟ مع انس. تعال النوس هات الاستشوار. شاطر حبيبي. شوف اخذت استشوار من النوس. خلاص يا النوس، ها خلاص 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 كذا خلاص امسح عليك ما بي. خلاص يا حبيبي هذا طش الاستشوار هنا ويقول وينه. هذا هو يا حبيبي. ها امسك. شاطر النوس حبيبي، هذا مو باكل تاكله. هاته هاته خلاص خلاص امسك امسك يا حبيبي. ها خلاص خلاص يا بابا. اوه شوفوا الموسيقى كيف، والله تطلع موسيقى حلوة. أوه. توزعين لصقات انتي؟ لا لا قلبتها كذا انتي. لا والله صح صح صح، حسبتك قلبتها. ها انت الحين بالاستشوار. خلاص حطها يا حبيبي. توتو تخرب عليك. توتو وين الخاتم اللي على يدك؟ وينه؟ سحبت عليه توتو. لا يا توتو لا تخربين على لولو، كسر الاستشوار ذاك. تعال النوس جيب استشوار بسرعة. شاطرة حبيبتي عطت اياه. يلا عشان اكسره صح؟ نعطيه فرصة. لولو ما شاء الله تلزق ذا الميك اب. شوفوا شو مسوينا ميك اب، تشوفون؟ شوفوا شو مسوين، حاطين هذه صح، تشوفونها ميك اب صح؟ إيه. لكن طلعت صورة. لا لصقة إيه لصقة، يعني لصقة صورة. لكن أنا عندي لكم طريقة، تدرون شو نسوي؟ لا خلاص حطي حطي خلاص خلاص حطي خلاص مصدقك أنا حطي. شوفوا هذه تخرب عليها. خلاص مصدقك أنا. شوفوا التلزيقات اللي لزقتهن. لولو شاطرة حبيبتي صح عليك. زعلانة هذه ما أدري وش عليه. أيوه هذا مشط يا حبيبتي مو ميك اب. هذا رود. يا سلام وش الخاتم اللي على يدك؟ وين الخاتم؟ هذا مو بروج يا حبيبتي. لا يا حبيبتي مو بروج، هذا غطاء حق الروج. اوه اوه هذا اللي يكون ياكل شيء. النوس تاكل شيء انت؟ لا زين. ها اوه صح روج والله. طيب النوس انتبهوا على النوس لا ياخذ شيء. انس ارجع. يا سلام عليك النوس شاطر حبيبي. بسم الله بغى يطيح. انتبه. وش هذا؟ مو بعطر يا حبيبتي. يا سلام تشوفون المراية؟ اوه اوه والله مرة حلوة. ها يا سلام بسوي ميك اب انا حبيبتي مو تسوين كذا، تبي تخربين الدنيا انتي صح؟ شوف تستشور لها شعرها. لا ما يصلح حبيبتي. الا اسوي لها بنات. تسوي لها بنات؟ والله انا تبي تطلع بنت يا حبيبي. افا شوفوا كيف الخاتم حق لولو مرة حلو ما شاء الله. يلا تبي تكسر التسريحة. تلفزيون مرة صارت بطارية حارة يا توتو طلعناها. والله النوس صار بنت. النوس صرت بنت. بعد. شوفوا لولو وش حاطه له. لا خلاص انس، ادري انك زعلت، خلاص حبيبي. باقي المس. باقي مشطه؟ والله لولو تبي تمشطه وتظبطه. يلا مشطي. سوي له ولاد، هذا حق بنات. ايوه صح عليك. ايوه مشطي يا لولو. ضبطي النوس. انا حلاق. ايوه لولو حلاقك. الحمد لله لولو حلاق انس، مو بحلاقي. خلاص يلا النوس، مشطت عيونك. هذه بس جالسة على التسريحه. قومي سوي شيء، المفروض مشطي توتو. ليش ما تمشطين توتو؟ الحين لا تحطينه بفمك، لا. اي انتبهي. شوف هذا يحاول ياخذ الاغراض الشيصي. هذا ظل صح؟ شوف شو تسوي، حطي على توتو مشط. لا مشطيها. وش فيك انت؟ صدمني يا ناس. انتبهي، لا بعد عن عيونها. لا يا حبيبتي، وين مشط؟ طلع. لا ما طلع يا حبيبتي، تضحكين عليها انت. لا يا حبيبتي ما طلع. والله ازرق الوان. لا يا حبيبتي ما طلع. لا والله ما طلع، هذه صورة. بسم الله عليك. يلا ها شوفوا لولو تقول طلع. لا اصبري مو عالي. لا يلا عيني، يلا ها ما طلع. عورتي عيني. شوف عيني صار فيها. لولو ترى يعور العين. توتو انت مصدقة انه يطلع شيء؟ والله ما يطلع حبيبتي. انا الحين اوريك يا لولو. شوفي، تشوفين هذا؟ حطه على شعرك. لا خرب شعرك، صح انت شعرك حلو، لكن توتو شعرها مو حلو. نسوي لها كذا. ايه الحين اوريك ليش تحطين. خلاص قومي قومي. لا قومي. طيب خلاص يا حبيبتي. بابا وقت النوم. وقت النوم؟ وين وقت النوم حبيبتي؟ هنا. شوفوا لولو تقول تبي تنام. خلاص تبي تنامين انتي؟ خلاص حبيبتي يلا تصبحين على خير. ها؟ جيب لعبة ثانية. اجيب لعبة ثانية؟ لا بعدين اللعبة. شوفوا كذبت عليكم يا المتابعين. ما تبي تنام. شوفوا هذا يحاول ياخذ الصغير. لا تعال هنا، تعال هنا حبيبي. والله اخذ استشوار، والله هذا اللي يبي انس. ها حبيبتي وشو؟ تبي لعبة ثانية؟ ما في لعبة. شوفوا شو تسوي هذه. ها؟ شوفوا سرقتين. يا سلام عليك. هاتي هاتي. لا بحط التوتو انا وانا. خلاص يلا انت حطي التوتو. اول شيء تحطين نفسك؟ يلا حطي نفسك اول شيء. يلا خلينا نشوف. شوف وسيدة. يلا يا متابعين. السلام عليك. شوفي شو تسوي لولو والجمهور حقها هذا. لا تبي تسوي ايش فيك؟ فكيه ما تعرفين؟ لا انا ترى عارف. حتى انا اعرف. شاطرة ما شاء الله عليك. انا بختار. شوفي توتو متحمسة. وش اخترتي لون؟ اوه يا سلام، شوفوا اللون اللي اختارته لولو. اوه ما علي منك، عاد انت اللي سويتيه. شوفوا هذه تتخيل انها تسوي. يلا لا تمسحينها. يلا توتو جاء دورك. يلا ايوه توتو، يا سلام عليك توتو. شوفي نفسك، شوفي نفسك بالمراية. ها شوفي شوفي هنا. والله لا حمسك يا توتو. شوفي ها، تشوفين بالمراية؟ شوفي. اوه لا تحطين على وجهي، تفتحت على عيني. توتو قلبت علي. يلا عيديها مرة ثانية. اختار لون. شوفوا اللي على خد لولو. ها يلا. يا سلام عليك يا لولو. ذيك شو تسوي؟ المفروض تحطين لاختك، حطي لاختك. يلا لولو حطي، حطي لتوتو. انت اول شيء حطي من هنا. ابي اللون هذا. يا سلام عليك. يلا حطي، يلا. شوفوا كيف تحط بسرعة. حطي على توتو، يلا حطي على توتو. ليش توتو؟ لا خلاص يا توتو، خلاص خلاص حبيبتي توتو. لا تضربين لولو، خلاص. لا لا خلاص لا تحطينها، خلاص لا تحطينها، خلاص تزعل على توتو. ليش معصبة انت؟ خلاص انا احط لك توتو، انا احط لك. شوف زعلت توتو، انا احط لك. يلا يلا حطي، امسكي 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 الروج. يلا حطي. ايوه ايوه دقيقة، حطي حطي حطي. يلا. حطي توتو، حطي. بابا. حطيتي علي؟ خلاص يلا ها. لولو تقول حطت علي، والله ما ادري هي حطت ولا لا، لكن بشوف وبوريكم. لا لا تحطين علي، اذا حطيت علي بزعل. شوفوا كيف. اوه ما حطت، لا. لا والله حطت. والله. لا لا. اي والله هذا هو صح. تضحك علي ها.